ادري بيكم تعبتوا باختيار الطاوه المناسبة، طاوه تنشخط وتنكسر بسرعة، طاوه نجيبها خفيفة وتحرق الاكل بسرعة، وطاوه على اساس steel نجيبها وصحية وبعدين تتفاعل ويا الحمضيات. منا ورايح بعد هاي الطاوات كلها ما نحتاجها، ونقول اهلا بال brand الجديد من بينو فود، طاوه. اليوم جبت لكم طاوه غير عن كل الطاوات. اول شيء معالجة بالليزر وما يلزق بيها شيء، يعني بعد تسوون الاكل بدون ما يلزق. بس مو اي steel، ال steel اللي يمنع التفاعل ويا الحمضيات. هذا ال steel هو الدرجة أولى وصحية 100%. أحلى شيء بهاي الطاوة إنه ضد الخدش، يعني تستخدمون خواشق ال steel. طاوة بينو فود الجديدة، هذا ال brand مالتي الجديد، وإن شاء الله تكون موجودة بالأسواق، وهسه حاليا موجودة فقط طلبوها أونلاين، توصل لكم على الأرقام المذكورة أسفل الفيديو. طلبوها وجربوها، واريد هم تصورون بيها وتدزوا لي فيديوهاتكم حتى تفرحوني واشاركها على صفحاتي على ال social media. يسعدني جدا انه اقدم فد شيء صحي ومميز و quality لمتابعيني. هاي الطاوه تجيكم set بهذا الشكل بثلاث احجام، الحجم الصغير والحجم الوسط والحجم الكبير. طاوه بينو فود الجديدة تبكي.